عندك قطة في الدار؟ اجي نشوفوا واش غتستعمل هاد le produit. هاد le produit c'est la pâte anti-boule ديال فلامينغو. القط كينقي راسو باستمرار، وفاش كينقي راسو كيدوز ليه الزغب لكرشو اللي كيخليه يتجمعوا ليه des boules de poils في كرشو. هاد les poils كيخليو القط يتقيا، كيتسدوا ليه مصارنو، الشهية كتمشي وزيد وزيد. هاد la pâte riche بالالياف النباتية، زيت الحوت، فيتامينات اساسية ال A، D3 وال E، une combinaison efficace اللي كتعاون القط في هذا المشكل، كتمنع دوك الكرات انهم يتشكلوا، زائد كيحل مشاكل المعدة، الامساك وحتى الريحة الكريهة ديال الفم. En général هاد les boules de poils كيخرجوا مع les besoins ديال votre chat. هاد le produit disponible في 3 magasins: Animalcom Maarif, Animalcom 2 Mars, Animalcom Princesse. Sinon, vous pouvez commander via WhatsApp au 06 08 145 145 ou sur notre site web www.animalcomshop.ma. Voilà, محتاجين le produit ولا لا؟ قول لي في les commentaires.